أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. إلى فرعون وملئه فاستكبروا إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فاستكبروا وكانوا قوما عالين. إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن ببشرين مثلنا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. وقومهما لنا عابدون. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما
عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات إلى ربوة ذات قرار ومعين وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين إلى ربوة ذات قرار ومعين يا أيها الرسل كلوا من طيبات يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا
إني بما تعملون